على السريع اعملوا save لوصفة اليوم، لأنه رح نعمل عجينة هشة بتاخد العقل، محشية بقلبها بلحمة البرجر اللي محافظة على طراوتها مع كل حواضرها، يعني شي بشهي القلب مثل ما عم بتشوفوا. خلينا نبلش. أنا عم بعمل كيلو من اللحمة المفرومة ناعم، بنضيف عليها بيضة بحرارة الغرفة، بابريكا، فلفل أسود، بودرة الثوم، بصلة مفرومة ناعم، نص كباية من البقسماط أو الكعك المطحون، شوية زيت بيطروها إذا اللحمة منا كتير مدهنة، وملح. بنعجنهم كتير منيح، بنشكلهم على ايدنا او بالمكبس اذا توفر، وبالمقلاية الحامية بنشويهم. اما بالنسبة للعجينة فهي نفسها يلي بعتمدها بمعظم الاوقات: كبايتين مي دافين، ملعقتين كبار خميرة، 3 ملاعق كبار سكر. من بعد ما يتفاعلوا بنضيف عليهم نص كباية من الزيت النباتي، رح ياخدوا من 6 ل 7 كبايات طحين حسب نوعية الطحين، 4 ملاعق كبيرة حليب، ملعقة صغيرة ملح، ملعقة صغيرة baking powder، إذا بتحبوا بتضيف من الهشاشة. بنعجنهم كتير منيح، ومن بعد ما تختمر لمدة ساعة منقرصها كرات متساوية، منريحها 10 دقايق، من بعدها منمدها شوي ومنحط بقلبها كل يلي منحبه. أنا حطيت الكاتشب، الخردل، الموتزاريلا، اللحمة والشدر. أهم شي نسكرها بهيدي الطريقة، نضغط عليها كتير منيح. كمان منريحها 10 دقايق، من بعدها بندهنها بصفار بيضة مع شوية حليب وخل أبيض، سمسم على الوجه، وعلى الفرن الحامي الرف الوسط 200 درجة ليتأمروا معنا. ولا أشهى من هيك، جربوها وخبروني، وصحتين.